أهلا بيكم في فيديو جديد. هنعمل جراب للتليفون بلونين مختلفين وفكرة جديدة. هستخدم خيط المكرمية القطن، وهنحتاج من كل لون حوالي 80 جرام، وإبرة 4 ملي. نعمل عقدة البداية و31 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل نص عمود، وفي السلسلة اللي بعدها نشتغل سحب، ونكرر نص عمود وبعدين سحب. وينتهي السطر بغرزة سحب. سلسلة وابدأ السطر الجديد، واشتغل نص عمود في أول غرزة في الحلقتين، وبعدين سحب، ونكرر. كل سطر هيبدأ بغرزة نص عمود وينتهي بغرزة سحب. اشتغلت 35 سطر أو ارتفاع 16 سنتي. دلوقتي هشتغل غرز حشو على الثلاث جوانب دول. فهنعمل سلسلة، وهنحتاج أي حاجة قطرها ما يقلش عن 1 سنتي. أنا استخدمت الإبرة العاج دي مقاس 12. وقبل كل غرزة حشو نلف الخيط على الإبرة بالشكل ده.
ونشتغل غرزة حشو واحدة عند كل سطر، يعني 35 غرزة حشو على الجنب. ونكمل بنفس الطريقة ونشتغل 30 غرزة على سلاسل البداية. وبعد ما نخلص الجنب التالت نقطع الخيط. اشتغلت قطعة تانية بنفس الأعداد والطريقة بس بلون تاني. باخد أول حلقتين على الإبرة وألف الإبرة بالشكل ده، واخد أول حلقتين من القطعة التانية واسحبهم، وارجع للون الأول واسحب حلقتين، واللون التاني واسحب حلقتين، وهكذا. ونكمل التشبيك بنفس الطريقة. وبعد ما نخلص نشبك الخيط ونعمل سلاسل بطول متر. ونشبكها بغرزة حشو الناحية التانية.
ودلوقتي هشتغل على السلاسل نص عمود وسحب. وبكده نكون خلصنا. جراب سهل قوي ومختلف. اتمنى تكون الفكرة عجبتكم، وشكرا لمتابعتكم.